المعارك هي الأعنف في هذه اللحظات لكسر خطوط الدفاع الأولى للميليشيات الطائفية في تلة الجمعيات وتلة مؤتة مدرسة الحكمة، قرية العمرية كما يطلق عليها الأهالي هنا بريف حلب الجنوبي. آلاف المجاهدين، مئات المجاهدين الآن تتأهب لدخول تلة المحروقات، إضافة إلى تلال أخرى محيطة بمدينة الراموسة من ريف حلب الجنوبي انطلاقا إلى مدينة حلب لكسر حصار أكثر من 400 ألف مدني يحاصرهم النظام الآن في مدينة حلب بعد أن تقدم إلى طريق الكاستيلو شمالي حلب. هذه هي أول مدرعة. كما نشاهد الآن بدأت كثافة الاقتحام بالدخول إلى تلة الجمعيات وتلة المحروقات بريف حلب الجنوبي. كما نشاهد الآن هذه هي اللحظات الأولى لاقتحام المدرعات. اقتحام المدرعات لقوات النظام بريف حلب الجنوبي. هذه هي أول مدرعة تدخل. وقرية العمرية وتلة الجمعيات كتائب فيلق الشام كما نشاهد إلى ريف حلب الجنوبي. قذيفة الآن استهدفت الدبابة ولا تزال مستمرة. الدبابة رمت. إيه. كما نشاهد الآن كتائب الاقتحام من معركة عنيفة وملحمة بريف حلب الجنوبي الآن. رشاشات ال14 و23 دبابات، مدافع جهنم، جحيم، صواريخ، راجمات، جميع الأسلحة الثقيلة وآلاف المجاهدين، عمليات استشهادية، عمليات المجاهدين. معركة لا توصف إن شاء الله، ستسفر عن تحرير عدة نقاط استراتيجية بمحيط مدينة حلب والوصول وكسر حصار مدينة حلب وتحرير مدينة حلب بشكل كامل. كما يذكر القياديين العسكريين في هذه المنطقة الهدف هو تحرير مدينة حلب بشكل كامل ودحر الميليشيات الطائفية وقوات النظام التي اغتصبت مدينة حلب.